من انت لاعب وتريد توصل، شو تسوي حتى توصل؟ سوي هاي الخلطة. هذا امينو من شركة سيريس بلاك، ما راح اشرح لكم عليه الا جزء بنهاية الفيديو، بس هذا بيه 51 بروتين. هذا سائل، اليوم راح اجربه. راح وياه سترولين ماليت من شركة فايكنج. هاي الطاقة ما موجودة مال شركة بول، هاي fat burner، هاي تحرق الدهون الموجودة بالجسم وتحولها إلى طاقة. يعني هاي الطاقة ما راح تأثر على زيادة الوزن أو تأثر على ضربات القلب، ولو تاخذها بثنتين بالليل هم ما تسهرك وتنام. هاي ما موجودة. سبب من استخدام هاي الطاقة لأن أنا أستخدم مرتين باليوم طاقة، وما أريد طاقة تأذي القلب وتضغط على الأعضاء الداخلية، فأستخدم شغلات أخف مفعول من ناحية التأثير على الجسم وأقوى من ناحية الكرياتين. أنا أحب هذا المطعم أبو العشرينيات مال كيلو بلاك. صار عندكم 4 نوعيات اللي على نص مكياله، لسبب انه هذا التمرين الصباحي يختلف عن التمرين المسائي، حتى اشوف انه انا على مدار 24 ساعة انا استخدم هاي المواد هاي تدخل جسمي على مود الاحظ فرق كلش كبير بالنسبة لاي شخص يدور على هيش تشكيله. هاي التشكيلة الانسب تقدر تخبطهم اثنيناتهم سوا.